السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي بنياتي وخياتي المشتركين المشتركات، ان شاء الله تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله. اليوم راح نقدم لكم ثلاث وصفات جد جد مفيده، ويعني عن تجربه عمري يعني ولا قدمت لكم وصفه ويعني بلا ما نجربها. اذن هاد الوصفات مجربين يعني وبشهاده الطبيب. كما تشوفوا هنايا عندي جوز وعندي لوز، يعني عندي مكسرات مليحه بزاف، تساعد على نشاط الذاكره، وايضا مقويه للعظام. يعني ما كاش اللي ما يتناولش ولا او ما يحبش الجوز هذا واللوز، يعني مكسرات بصفه عامه، سواء صغير او كبير، كامل يحبوهم. انا وحده من الناس نحب هذا الجوز ونحب اللوز ونحب الاكاجو ناكله وحده، يعني ما نحطوش في العسل لانه تم يدير فيه الرطوبه هذيك، يعني يطرى ما نحبوش كيما بارابور للجوز واللوز. هنا بالنسبه للتين، التين المجفف سبق وحضرته معكم. هذا التين المجفف عنده عامين او 3 سنين وهو مخبي في الثلاجه، يعني خدمت كونتيتي كبيره، عندي عامين ملي حضرته وحطيت لكم على القناه. تجفيف التين وتجفيف الزبيب، المهم حطيت لكم كل شيء، غير دخلوا القناه راح تلقاو كل شيء. هنا هذا التين لقيته في الفريجيدار، يعني بالصدفه كان مخبي في قرعه تاع الزجاج مغلقة بإحكام. كنت عم بالي زبيب أو أي حاجة، حتى فتحت لقيته كرموس. المهم كما راكم تشوفوا ما فسد ما والو، قعد كيما راه والو ما صرالو. غسلته من هذاك النشا. هذا التين مجفف في البيت كما قلت لكم، غسلته مليح وحطيته في الكسكاس هنا. والاخت اللي قالت لي وعلاش نفوروه، انا فورته كشغل عقمته فقط. رغم انه يعني مصنوع في البيت، انا اللي حضرت هذا الكرموس، يعني جففته بطريقه جد صحيه. هكذاك ونفورو باش نحيلو كامل هذاك الغبار، اذا كانوا كانش حشرات. المهم نفوروه نخلوه يبرد، غير يبرد نحطوه في قرعه زجاج معقمه جدا، وتكون ناشفه من الماء. نكبوا عليه هذاك الزيت الزيتون، لازم هنا زيت الزيتون، ونخلوه هو ديجا طري ويزيد يطرى من زيت الزيتون، ونتناولوه كل يوم 3 حبات على الريق. والله العظيم عن تجربة، يعني مفيد جدا للعظام. أنا كنت مريضة بهشاشة العظام وعندي كالسيوم ناقص، يعني هابط كامل. والحمد لله الكالسيوم تاعي رجع كيما راه، من هذا الكرموس أو التين المجفف. ساعدني بزاف، ويعني وبشهادة يعني الطبيب، يعني قال لي واش راك تاكلي يعني المواد الطبيعية. مام الأطباء راهم يحوسوا على المواد الطبيعية. قلت له مانيش ناكل، ما عندي حتى دواء، كنت نشرب بصح كالسيوم. ودار لي حجر في الكلى، يعني داك الكالسيوم اللي نمصوه او يجي كي شغل غبره ان بودر ونحركوه في الماء ونشربوه، هذاك تاني ماهوش مليح للكلى. اللي عنده الكلى نصحو ما يتناولوش الكالسيوم، لانه راح يدير لكم كركير في الكلى ومن بعد توليو تعانوا منه. اذا انا ناكل كل يوم 3 حبات على الصباح من زيت من الكرموس وزيت الزيتون، ويعني مفيد ومغذي وصحي جدا، ما رايحش يضرني. اصلا الكرموس على بالنا حلو، على بالي مرض السكر راح يقولوا لي بلي كيف راح نتناولوا السكر. مرض السكر ديابيتيك، انا عندي خويا واختي، ربي يشفيهم ان شاء الله. تقريبا كامل العائله عندها سكر، ولكن كي يتناولوا هذا 3 حبات تاع الكرموس الصباح اكيد ما راحش يتناولوا السكر. كما نعرفوا حنا، هذا السكر يعني هذا اللي يجي في الكرموس يعني سكر اصلا طبيعي، وزيد راح يعطينا السعرات الحراريه يعني على الصباح ربي. حنا كي نوضوا اصلا فاشلين، نتناولوا هذا الكرموس راح يساعدنا شويه، على الاقل النهار كامل راح يعطينا طاقه. عندي اختي عندها ديابيتيك مهبوله على السكريات، انا بلغت انه تاكلوا 3 حبات الصباح. على حساب جربتي، انا ما عنديش ديابيتيك، ولكن الناس اللي عندهم ديابيتيك ياكلوا 3 حبات فقط مع الانسولين، راح يساعدكم بلا ما تزيدوا معاه اي سكر. كما قلت لكم فوروه خليوه يبرد شويه، افتحوه اتاكدوا انه الحبه سليمه، يعني ماشي معفنه داخل او مسوسه. انا تاعي هنايا مضمون، يعني على ضمانتي مخدوم وعلى بها ما فتحتوش كامل. وحطوا له زيت الزيتون، وكل يوم على صباح ربي كما تنوضوا على الريق تناولوا 3 حبات، هذا ما كان فقط، ما زيدوا معاها ولا شيء. هنا بالنسبه للزبيب الاسود، هذا محضر في البيت، يعني انا اللي نحضره، وراه موجود على قناتي ايضا. وايضا التين المجفف، يعني كل شيء تحوسوا عليه راح تلقاوه على قناتي.
كما قلت لكم هذا الزبيب وخاصة الأسود نقول نعاود معروف عنده عدة معادن كالحديد، البوتاسيوم، النحاس، وبعض أيضا الفيتامينات، واللي يساعدني في تقوية المناعة وضغط الدم. كما على بالكم أنا عندي لا طونسيون، والحمد لله نحاولي الدواء كتهبط لي بزاف لا طونسيون. وأيضا نسبة البوتاسيوم كما على بالكم عندي الكلى، أنا عندي لا طونسيون عندي الكلى، وعلى هذه نحب نتناول الزبيب الأسود، لأنه الألياف الموجودة في هذا الزبيب الأسود هي اللي تساهم في تخفيض مستوى الكوليسترول الضار في الجسم، وأيضا البوتاسيوم. يعني البوتاسيوم تاعي الحمد لله راهو هابط، وهو اللي يشكل الخطر على الإصابة بالنوبات القلبية يعني مع الكوليسترول. أنا ماشي أخصائية في التغذية، ولكن راني أعطيكم في الوصفات يعني اللي فدتني واللي عاونتني واللي سعفتني واللي يعني براتني الحمد لله، يعني بشهادة الطبيب إنه الكلى تاعي الحمد لله والشكر لله رجعوا يمشيو عادي، وأيضا لو طونسيون هبطت لي. يعني نحاول الدواء تاع لا طونسيون الحمد لله والشكر لله، ونتمناها لأي مريض إن شاء الله ربي يشافيكم كامل. تبعوا هاد الوصفات يعني على ضمانتي ما تخافوش. ولكن يعني خفوا من السكريات كي تناولوا هاد الاشياء الطبيعيه، يعني المواد الطبيعيه خفوا من السكريات. انا ما عنديش ديابيتيك، ولكن ما ناكلش سكر دوريجين، ما نحبوش السكر، ما ناكلوش. ما من الحلويات نسخف مره في الفال باش ندير الحلوى، واذا درتها يعني نحاول نديرها بالعسل الطبيعي. كما قلت لكم الزبيب هزوا هكذا رفدوا 15 حبه او حتى ل 20 حبه. اذا كان الزبيب تاعكم رقيق خذوا 20 حبه، اذا كان الزبيب تاعكم خشين 15 حبه، 10 حبات كفايه. اغسلوهم مليح وحطوهم في كاس، ضيفوا عليهم كاس ماء، يعني كاس ماء دافي، يعني سخون بزاف هكذا باش يطلق هذيك المواد دي فيه. ومامطو تحبوا ترحيوه كيما راه، تحبوا بيه بالماء هذاك، تحبوا تشربوا الماء هذاك يعني اللي بات منقوع فيه ليله كامله. دائما ننسى نقول لكم ينقع ليله كامله، تشربوا هذاك السوائل نتاع الزبيب، ثم تكملوا الحبات يعني تاكلوهم عادي. يعني مفيدة جدًا، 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 لإني يعني كنت هبطت لي المناعة، كنت عندي الكوليسترول، كان عندي البوتاسيوم، كان عندي نقص في الدم، ما يصفي الكبد، يعني الله يبارك ما شاء الله، يعني معجزة يعني إلهية. تبعوا الطريقة وما تخافوش. أما بالنسبة هنا للمكسرات، نرجعوا للمكسرات. كما نعرفوا غنية بالحديد، الكالسيوم، البوتاسيوم. كما قلت لكم أنا ماشي أخصائية في التغذية، ولكن نعطيكم التجارب اللي مرت عليا والوصفات اللي راني نجربها ومديتها حتى للدكتور تاعي. نحييه بالمناسبة. هنا عندنا مكسرات كما قلت لكم، انا عندي جوز ولوز فقط. هذا الجوز وهذا اللوز من عند سيدة نعرفها الله يبارك ما شاء الله، متزوجة عند بوشارب في ولاية ميلا، ربي يعطيها ما تمنى، ما حبيش نذكر اسمها. يعني ربي يجعلها في ميزان حسناتها، كل عام تخلي لي بارت تاعي في الجوز هذا واللوز. اذا هنا نعاود لكم الوصفه. هنا نكسروا شويه جوز شويه لوز. نتوما خذوا المكسرات اللي تعجبكم واللي متواجده عندكم. انا خديت هنا بصراحه غير الجوز واللوز، كما قلت لكم نحب غير الجوز واللوز فقط، هذا ما كان. بارابور المكسرات الاخرين نتناولهم هكذاك يعني حب. هنا ميكسيتهم شويه في الاشوار وضفت عليهم كميه من العسل. هنا العسل غير محدود، يعني على حسب الكميه تاع المهم تحصلوا هكذا على عجينه طريه بزاف. كما يعني نهزوها بالمغرفه، ويعني تجي شويه عسل شويه مكسرات ونتناولوها كل يوم على الصباح. ما نكثروش منها، وخاصه مرضى السكر كما قلت لكم لمده شهر وشوفوا. وبالنسبه للكرموس يعني التين المجفف، كما قلت لكم روحوا لقناتي رايحين تلقاو كل شيء محضر في البيت. هنا بعد ما حطيته في الزيت الزيتون راهو الطري، هو اصلا كيف فورتو راهو طري، وانا ما يبستوش بزاف كي نشفتو ما يبستوش، خليته يعني هكذا شغل طري، ولكن ما يفسدلكمش، يقعد لكم حتى 3 سنين 4 سنين وهو مجفف. كما قلت لكم ومليح الفيتامين دي ايضا. هذا الكرموس روعه روعه، صدقوني عن تجربه. تناولوه لمدة شهر كاملة 3 حبات على الريق كل يوم صباح، وردوا لي بالخبر إن شاء الله. وأيضا للزبيب أيضا كيف هنا هذه الوصفات كلها مجربة يعني عن تجربة، راني أصلا نتناول فيهم كل ما يخلصوا لي
مثلا نضل شهرين 3 نعاود لي زاناليز نلقاهم الله يبارك ما شاء الله. وعلى بها ننصحكم بهذا التجربة، وخاصة المرضى مساكن. كاينين مرضى ما على بالهمش واش يديروا المناعة، واش يديروا الفيتامين دي، واش. أنا الفيتامين دي صراحةً كان ناقص، ولكن الحمد لله. وهكذا بالنسبة للكالسيوم، ما ننصحكمش تناولوا هذوك الأدوية. كما قلت لكم قال لي الطبيب يديروا لها الحجر، يعني الكركر في الكلى. وكما نحب لنفسي نحب لغيري، ما قدرتش حتى نمدهم للمرضى، لانه انا ما نتناولهمش صراحه. الزوج تاعي شراهم وما قدرتش نتناولهم، وخديت هذه الوصفات الطبيعيه. جربوهم حبيباتي، ما راحش تندموا، وان شاء الله نتمنى الشفاء العاجل لكل المرضى.